جد يا ماما بتعلمي؟ يا ماما عم بتعلم والعلم كتير كتير حلو. قولي له لابن عمك مشان يخليكي تجي اليوم. بدي اقول له خلص. دخليك شو اخبار مرت عمك؟ والله علمي علمك يا ماما، بس كل ما بروح لعندها لاقيها ساكتي وكاني زلالي. قادرة كتير هي سعاد، سأليني عنها بكرة. شوفي لك لطفية بدها تعمل له فنطي طويل عريض لأبو عصام. قومي يا مو، قومي الله يرضى عليكي، ساوي لنا شي كاسة شاي بالريقنا فيها. ايه من عيوني يا مو.